هذه annexe. Annexe ملحقه. نعم. ها. نعم. ورا الخدام تاعها. داخل. هاي 1:30. هاي نشوفهم بعد نهضروا على السيارة. انا نشم، انا ربي يعطيني شوف اصلا شكيتي. ايه donc الممثل اللي هنا يعطيني الاسماء تاعهم، اسم تاع المنتخب، كان المنتخب يخلص. كان délégué. Délégué يعطيني الاسماء donc نحبسهم. يحبس المنتخب و suspendre les fonctionnaires tout de suite. D'accord؟ نعم. و questionnaire ديك رئيس بلدية ما نفهمش معاك. اخر انذار انا قلت لك. واش والله انا قلت لك. سبحان الله العظيم. شوف شوف ورا الامين العام. عندك un blâme. الدنيا avertissement. voilà كما كيفاش دايرين. ما كاينش ريحة البشر هنايا. خاصك les services يقول لك والله ما يتفتح. عايش تفتح. هذا terrain. Donc c'est un terrain rocheux. Terrain rocheux. كيفاش داير لكم التنازل؟ صاحب الارض. ها؟ صاحب. لكن التنازل عنده عقد عليها؟ عنده livret foncier. عنده livret foncier. عطاني مساعدات على. Est-ce que tu as un document d'arpentage؟ وعنده مساحة كبيرة. و délimité. يا ودي نعرف شحال ما تهبلونا. ماشي عيب كيما نعرفوش حاجة، العيب اننا نديروها وحنا نعرفوا. Il faut délimiter. عطاونا قطعه قال عطيتك 300 400 المعالم تاعها. ما يقول لي ديت لي ما نقول له ديت لك. ال notaire ونداولوا عليها وحنا مهنيين ونوثقوا، هو يكثر خيره ونوثقوها. مغلقة ما كان لا عساس لا والو. ها؟ كل عاطيهم العساس هنا، كل عاطيهم كل ورا العساس، ورا العساس، كاين عساس ورا الازيد. من العام. كان gardien في la salle de sport. راه ثم يحبس ثاني. يحبسوا على دارهم. شحال كاين ثم عساس؟ زوج. شحال تاع الليل ولا تاع النهار؟ جيب لي اعطيني الاسم تاعك، جيب الاسم تاعك. قارة تنقيف ونكري ال trésorier، ال trésorier communal يدير لنا rejet في الشهرية. شكون هذا؟ عندهم كاع. هذا صح. تاع دريسي. ها؟ دريسي. دريسي بس. ولا l'entreprise. ولا l'entreprise. خدام؟ Représentant. Représentant. وراه اللي ت représenter. وراه chantier. وراه. وراه. بالك. لا يا من نعم كانوا يهضروا مع الجماعة. عيطنا. ها ما كاش غاشي. من وين تكون هذا؟ ها؟ هو خدام يخرج وراهم واش راهم يديروا؟ كوليتو هنايا normalement la maçonnerie تحت راك مع ال briquetage. مع ال maçon. وراه ال maçon. راه هنايا. شحال عندك خدام؟ راهم اليوم زوج هنايا. زوج. شحال soumissionnيت؟ ايه شحال soumissionn؟ إيه لا le moyen humain. ايه il a soumissionné. Un marché ولا une convention؟ Convention. Convention. شحال ال montant؟ Le montant 8 millions de dinars. 8 millions de dinars pour deux salles de classe. وراهم les moyens soumissionnés بهم. يقول باللي عندي X خدام، عندي X moyens matériel، عندي هذه عندي هذه عندي هذه. عندك qualification؟ واش ما qualification؟ La quatre. Est-ce que c'est un chantier تاع la quatre؟ La quatre رانا نبنيو في cité جديدة. ها؟ عنده 4 mois. Mois et demi باقي إذا déjà مازال un mois et demi، est-ce que يقدر يكمل لك فيها mois et demi ال bricoleur هذا؟ مازالك شهر ونص تاع délai. رانا معاها ان شاء الله، باذن الله نسلموها في ان شاء الله. جيد، القطار. جيد، وأيضا ماذا يوجد فوق اللام؟ سكون. ممتاز. هل ألونها؟ هل أكتبها؟ سنصفق عليه. لا ما قبلش، ما قبلش كيفاش؟ والله المدير كنت ما صار. est-ce que تقبل ولادك يقعدوا في كل شيء هذا؟ انتم انا مفتش الادارة تاع مدير التربيه، لا البلدية ولا مدير التربية. انا خرجوا برا خلوا الدراري يقراو. السلام عليكم. شهرين جديدة. على واحد شهرين جديد. وراه طبق الشهادة راكم ديروه؟ وحدين. ديروا déjà الله يجيك. مكتب النظافة تاع البلدية يجي. عطيني ال repas تاع اليوم وراه. هذا هو. كلاولي ولا مقارون. لو مقاروني وبيض. مقارون طيب. مقارونة وبيض طيب. وهذا شنو هذه؟ هذه c'est quoi؟ وراه الأمين العام. أنا في المدرسة. لا نحن. ما صدقش أنا. ها؟ لين نمسح والله نمسح يوميا. هو راه يوميا. ها يا اخي مش مليحة صح. ما خدمتش اليوم، شحال خدمت النهار؟ ان شاء الله شوية، ما نقولك شحال. شحال خدمت اليوم؟ انا اليوم واحد 10 و 12. دكتور يبين. لا لا. 325. 42. 42. 425. طبعا وباش تلبس ب 325 425 42 5 دير بها كل سيمة وش لازم لها. واش راهي شوف تلبس عاود. انا كابي شاطئ او عندك؟ كيف تشوف؟ هذا الدجاج هذا راه إلا ما تستعملوش أنا راه ها؟ ما تنزل ما تنزل المهم باينة بلي ما يسحقهاش، ما يستعملهاش هذه. هاي طيب. جديدة هذه. Apparemment جديدة. جديدة. إيه علاش شريتوها وحطيتوها هنا؟ في المؤسسة من بعد مخليينهم. جديدة. Normalement non. جديدة كاين مؤسسات تسحقها تاع الصح تجي تخليها. Bien sûr. تتصدد. Équipement تاع cuisine و équipement تاع cuisine. وهذه زيادة ديال ومدير المؤسسة وراها. قال لك مفتوحة. ريحة هاي تقتل. قال لك يسكن في السخونه راح على وحده ونص. توقفيه. توقفيه. تحاسبيني ب la décision. Bien sûr monsieur. انا قريب d'accord. شايف واش راهم ياكلوا ولادنا؟ وراه المشرف. كلاو الدراري اليوم؟ واش كلاو؟ كنا لهم السباكيتي اليايورت والماش. ورا السطح تاع عند المسير. ورا المسير. مشي عند الصحة. المسير تبع البلدية. ورا المسير تاعكم. ما جاش؟ ما جاش؟ ها؟ انا ما جاش. لا خدم الصباح مع التلاميذ اللي كملوا مشى. إي ما يجبك هاو جا bureau d'hygiène، رانا حنا رانا bureau d'hygiène، جا درك حوس على الفاطمة طبق الشهد وراه. عطونا طبق الشهد وراه. نستعرف باللي تدي الشهرية تدي في الحلال. فهمنا؟ راكم تتمتعوا باللا عقوبه. Y compris نتايا. الرئيس ها الرئيس روبيني ماكمش قادرين تبدلوه. روبيني روبيني شوف شنو داير له. جبت لهم روبيني ها دير لهم مطلق. شوف داير الماء تاع الورق. عندهم موظفين تاع التصرف تاعهم. ها هذه خدمة المسؤولية تاعك تاع المندوب. ورا المندوب délégué ورا délégué الغلا. حنا نشوفوا هما السيد الوالد يقولوا المدير ماشي صح، هما يقولوا لنا حنا واش نجيبوا، حنا عندنا جبنا كل مؤسسة رانا ندوروا ندوروا لا رانا اليوم كنت هنا صح اليوم درت معك اجتماع حنا سيد الوالد على الخدام، بصح ما كاينش هو يقول.